السلام عليكم ورحمة الله. أخبار حضراتكم إيه؟ كلنا عارفين if we have a wire carrying current, so such wire surrounded by magnetic field. أكيد بجيب ال direction of magnetic field using ampere right hand rule. كويس. طب إيه رأيكم لو الواير which carry current which surrounded by magnetic field اتحط في magnetic field؟ طبعا في ناس جميلة هتقول لي هينشأ فيه فورس. وفي ناس طبعا اذا كان محطوط بيربنديكولار او عامل انجل مش بارلل للماجنتيك. وفي ناس هتقول لي انت قصدك ان في اريا الماجنتيك فلكس دنسيتي فيها هتزيد وفي اريا الماجنتيك فلكس دنسيتي فيها هتقل. بالظبط كده. يا ترى لو انا سالتك على نقطه من النقاط حوالين الواير هتتعامل معاها ازاي؟ طيب انتوا فاكرين if we have two wires carrying current in the same direction, attraction force arises between them. But if we have two wires carry current in opposite directions, so repulsion force arises between them. سؤال، طب لو كان عندي أكتر من واير بنعمل إيه؟ على طول الطلبة اللي متابعانا عارفة إن إحنا هنستخدم طريقة الكلب الأعور الحزين اللي أنت لو نسيها هنفكرك بيها تاني وهنستعرضها معانا تاني النهاردة في سؤال. طب يا ترى لسه الناس فاكره الكونسبت بتاع النايت فيجن ولا الناس نسيته؟ واسئله غيرها كتير. انا محمد صلاح معاكم في شويه فيزياء. يلا ننطلق. يلا بينا مع بعض نبدأ نشوف الأسئلة واحدة واحدة ونتوكل على الله. أول سؤال The number of turns of the coil in an ideal transformer. كلمة ideal transformer خلاص دي كي وورد. عرفت إن معنى كده إن في no loss in energy. عرفت إن الباور in بتساوي الباور out. Number of turns are 400 and 200. لا قال لي مين البرايمري ولا قال لي فين السكندري. Okay, so it is connected. If it is connected to an alternative current source of electromotive force 50 volt, then the maximum electromotive force. يبقى معنى كده هو عايز اكبر فولتج يمكن انتاجه من السكندري كويل. يبقى معنى كده ان ده ستيب اب ترانسفورمر، وطالما ستيب اب ترانسفورمر يبقى انا هعمل ايه؟ ابقى عارف ان الريشيو لو كانت النمبر اوف تيرنز بتاعت البرايمري ب 200 يبقى السكندري ب 400. البرايمري فولتج ب 50 والسكندري فولتج بدور عليه، فيبقى اذا الفولتج اكروس ذا سكندري كويل equals 100 فولت. كلمه ذا ماكسيمم فولتج يعني اكبر فولتج يمكن انتاجه، يبقى معنى كده ان انا هخلي ال 50 فولت يخش على البرايمري واحصل على سكندري فولتج. اوكي. In Compton phenomenon, the ratio between the kinetic energy of the electron before collision and the kinetic energy after collision is. طيب تعالوا نقسمها حتتين. اللي بيحصل في كومبتون ان عندي هاي انرجيتك فوتون اكس اور جاما كولويد وذ الكترون. طب ونتيجه لكده ايه اللي هيحصل؟ مش هتكلم على الفوتون، هتكلم على الالكترون. فاللي هيحصل ان الفيلوسيتي بتاعت الالكترون بعد التصادم هتزيد. حلو قوي. الكيناتيك انرجي هاف ام في سكوير. يبقى اذا السرعه بعد التصادم زادت عن ما كانت قبل التصادم. يبقى اذا الريشيو بين kinetic energy before collision to kinetic energy after collision يبقى رقم صغير divided by رقم كبير، فالريشيو تطلع less than 1. less than 1. اوكي. The opposite graph represents the relation between each of the voltage and the current of an alternative current dynamo and time. Then the produced power from the dynamo equals. طيب تعالوا نتفق مع بعض. انا عندي هنا الفولتج والكرنت ان فيز كانهم ماشيين، يبقى انا عرفت انهم ماشيين في اوميك ريزيستنس
اوكي. الماكسيمم فاليو اوف فولتج 200 والماكسيمم فاليو اوف كارنت 4 امبير. لما اكون عايز اجيب الباور فيبقى الباور بتساوي في اي، بس اوعى تنسى طالما بتقول باور مع الترناتيف كارنت يبقى الفي افكتيف. الفي افكتيف هتساوي في ماكس اللي هي هجيبها من على الجراف اوفر روت 2 تايمز الاي افكتيف بفور اوفر روت 2، فيطلع 800 اوفر 2، منها تبقى الباور ايكوالز 400 واط. طبعا divided by root 2 اللي انت حافظها اللي هي 0.707 اللي هي 1 over root 2. Night vision devices depend on what the body emits. طبعا الانفراريد radiation coming from the object، واذا سمعنا الانفراريد radiation يبقى اول حاجه بتيجي بالنسبه لي وفي دماغي الهيت، يبقى الانفراريد radiation او الثيرمال radiation. اوكي. In the opposite figure, 3 parallel wires carry electric currents as shown in the figure. Then the magnetic force which act on 1 meter of wire Y. كده عرفت ان الكلب الاعور الحزين بتاعي واي. جميل. يبقى هحط الواي كده واقفل عليه في السكوير واجي بقى واي وزد 2 wires carry current in the same direction، يبقى الفورس ما بينهم attraction. يبقى الواي بيشد الزد والزد بيشد الواي، ولكن واي كالبعور حزين فهو اللي هيروح للزد، فيبقى الواي هيروح للزد. قيمة الفورس ميو I1 اللي هي ب 5 I2 over 2 باي دي الديستانس ما بينهم تايمز ال بمتر، فتطلع الرقم ب 6.67 times 10 to the power of negative 5 towards right. اجي بقى y و x 2 wires carry current in the same direction، يبقى الفورس ما بينهم attraction، يبقى الواي بيروح للاكس والاكس يروح للواي، ولكن واي كالبعور حزين فهو اللي هيروح للاكس. قيمة الفورس ميو I1 I2 over 2 باي دي اللي هي 0.05 ال اللي هي ب 1. اوكي، فتطلع قيمة الفورس 4 times 10 to the power of negative 5 نيوتن towards left. يبقى اذا الريزلتنت فورس دي الكبيره، فيبقى ده ماينس ده، فتطلع 2.67 times 10 to the power of negative 5 towards right. وبناء عليه يبقى الاختيار letter A. هنا in the opposite figure, 2 isolated wires are perpendicular to each other in the plane of the page. Each carries an electric current and hence the resultant magnetic flux density at the 2 points P and Q if they are in the same plane of the page. طيب ده الواير الاولاني اهو which carry 20 امبير اللي انا عملته باللون الاحمر، يبقى المagnetic field بتاعه هنا into page وهنا out of page، وده الجرين كولر فيبقى هنا into page by using ampere right hand rule وهنا out of page. كويس. عند نقطة P هجيب الفلكس الأخضر ماينس الفلكس الأحمر، هتطلع عند نقطة P بزيرو. كويس. عند نقطة Q لا، ده هنا الاثنين in the same direction out of page، يبقى البي توتال بتساوي B1 بلس B2، يبقى ميو هتكلم على الجرين ميو اي اللي هو الريد الأول كرنت ب 20 اوفر 2 باي الديستانس ب 2 متر بلس ميو الكرنت اللي ماشي هنا ب 10 امبير اوفر 2 باي والديستانس بمتر، فتطلع قيمة المagnetic flux density عند كيو ب 10 ميو اوفر باي اللي هي في الآخر خالص نقدر نقولها إن هي هتبقى 4 times 10 to the power of negative 6 تسلا. اللي بعدها the opposite graph represents the relation between the instantaneous electromotive force produced from an AC dynamo during a complete cycle and time t if the face area of the dynamo 4 over pi meter squared and the number of its turns 250 turns, then the dynamo coil rotates in a magnetic flux density equals. ناخدها حته حته من على الجراف، في معلومات اقدر اجيبها. الاي ماكس 120 فولت، البيريودك تايم
20 ملي سكند 0.02 يبقى الفريكونسي ب 50 هرتز. ارجع اقول ان الاي ماكس نابو يبقى البي بتساوي اي ماكس اللي هي 120 اوفر النمبر اوف تيرنز 250 الاريا 4 اوفر باي الفلكس دنسيتي بدور عليه فطلع بره الاوميجا 2 باي نيو النيو اللي هي الفريكونسي اطير الباي مع الباي ففي الاخر خالص طلعت الفلكس density 1.2 times 10 to the power of negative 3 تسلا. هنا بقى السؤال ده جميل جدا. السؤال ده من سنة 2008 أولمبياد 2008. أوكي؟ كل ما هنالك إنه أعيد شكل السؤال وصياغة السؤال. In each of the following figures 7 equal resistors are connected together. Then the figure in which their equivalent resistance equal to one value. طيب ايه رايكم؟ هم 7 ادي 3 و3 6 وادي 1 7. طيب بيني وبينكم على طول دي الاجابه. تيجوا نفترض لو انت بقى في الامتحان هتفترض وليكن الاجابه بتاعت وليكن الواحده منهم ب 10 امز 10 و10 connected in parallel ب 5 10 و10 connected in parallel ب 5 ال5 وال5 يبقوا ب 10 10 و10 يبقوا 20 في الارم اللي فوق و10 و10 20 في الارم اللي تحت ال20 دي وال20 دي كونكتد ان باراليل يبقى الايكويفالنت ريزيستنس ب 10 اومز اللي هي قيمه واحده فيهم. اوكي هنا بقى in the opposite figure along a straight wire that carries an electric current of intensity 10 ampere is placed in the plane of the page in a uniform magnetic field. قيمه الفيلد 2 times 10 to the power of negative 5 Tesla whose direction is perpendicular into page. So the magnetic flux density vanishes at point الأول. الواير ده كاري كارنت هنا يبقى المagnetic فيلد بتاعه على اليمين into page وعلى اليسار out of page. مبدئيا لا يمكن يحصل فانش هنا لأن المagnetic فيلد نتيجة الواير والمagnetic فيلد اللي محطوط فيه الاثنين in the same direction فيبقى التوتال magnetic فيلد ده بلس ده يبقى مش ممكن يحصل فانش هنا. يبقى المagnetic فيلد somewhere عند point A يا B. يبقى الأول أنا حصرت الإجابة يا A يا B. طيب فانش يعني الفلكس دنسيتي الناتج من الواير يساوي المagnetic فلكس دنسيتي اللي محطوط فيه بالقيمة ولكن opposite in direction. فيبقى إذا 2 times 10 to the power of negative 5 equals mu times I over 2 by d فتطلع الديستانس ب 10 سم. يعني على بعد 10 سم من الواير. مين اللي على بعد 10 سم من الواير او 0.1 متر اللي هي نقطة B. اللي بعدها in the opposite figure during the increase of the intensity of the electric current. طيب ادي الواير المagnetic فيلد هنا into page والمagnetic فيلد هنا out of page مش مهتم بيه لان الكويل محطوط على يمين الواير. كويس. ايه اللي بيحصل؟ الالكتريك كارنت بيزيد فيبقى المagnetic فيلد بيزيد جوه الرينج فالرينج تقول له وحياة مامي ما هتزود المagnetic فيلد فتعمل له magnetic فيلد out of page فيبقى الكارنت ماشي انتي كلوك وايز. ولو كان الكارنت ماشي انتي كلوك وايز يبقى هيجي يخش الريزيستنس from B to A يبقى البي اعلى في البوتنشال من نقطه A يبقى البي اعلى في البوتنشال من نقطه A يبقى an induced electric current is generated in metallic ring in the direction from B to A through the resistor R. بتمنى ان يكون في حد بيستفيد. بتمنى ان شاء الله اني لو في اي معلومه واقعه منكم اكون بحاول على قدر الامكان اني ما اكررش الاسئله اني اغير شكل الاسئله وان اغير الحاجات اللي عايزكم تفتكروها. شدوا حيلكم وربنا معاكم ان شاء الله. الى اللقاء في حلقه جديده. سلام.